السلام عليكم، مرحبا بكم في هذه الحصه الخامسه من الدرس ديال لا كونتينيتي. في الحصه ديال اليوم غادي نتعرفوا على واحد المبرهنه جديده بالنسبه لكم في ماده الرياضيات. هذه المبرهنه مهمه بزاف وكتحط لنا دائما في الفرض الاول وفي الفرض الثاني بعض المرات، وكذلك في الامتحان الوطني في بعض الاحيان. دونك مهم بزاف اننا نضبطوها ونعرفوا كيفاش كنتعاملوا معها، واهم حاجه نعرفوا كيفاش كنطبقوها. المبرهنه ديال اليوم هي كتسمى مبرهنه القيم الوسيطيه، او بالفرنسيه لا تيوريم او بيان لو تيوريم دي فالور انترميديير. هذا التيوريم هذا الهدف منه هو اننا نعرفوا واش شي معادله عندها شي حل او لا ما عندهاش. المبرهنه ماشي كنقدروا نلقاو بها الحلول، لا ما كنلقاوش بها الحلول، غير كنعرفوا المعادله واش عندها شي حل او لا ما عندهاش. شوفوا معايا لو تكست ديال المبرهنه كيفاش داير، نشوفوا الشروط ديالها، عاد نعرفوا كيفاش نطبقوها على الامثله. كيقولوا لي هنا on dit que l'équation كنقولوا باللي المعادله f دو x كتساوي صفر. نفكرك شنو هي المعادله، هي اي كتابه رياضيه فيها شي متغير، فيها شي مجهول وكتساوي شي عدد. مثلا الا قلت لكم اف دو اكس بوحدها ما كتسماش معادله، ولكن ملي درت اف دو اكس كتساوي صفر دابا ولات سميتها اون ايكواسيون، ولات سميتها معادله. الوغ كنقولوا باللي المعادله اف دو اكس كتساوي صفر ادمي او موان اون سوليسيون في الانترفال ا بي. كنقولوا باللي المعادله اف دو اكس تقبل اف دو اكس كتساوي صفر تقبل على الاقل او موان، يعني على الاقل حلا في المجال ا بي. امتى؟ قبل ما نعرفوا امتى اجي بعدا نفهموا شنو كنقصد بادمي او موان اون سوليسيون تقبل حلا على الاقل. زعما راه عندها على الاقل واحد الحل. مني كنقول على الاقل يعني يقدر يكون اكثر، يقدر يكون عندها جوج حلول، ثلاثه، اربعه، ما عرفناش. المهم عندها على الاقل واحد الحل، ما يمكنش ما يكون عندها حل. في المجال ا بي امتى؟ الا تحققوا لي جوج ديال الشروط. الا كانت عندي ديك لا فونكسيون اف، حيت راه قلت لك اف دو اكس كتساوي صفر، شي حاجه فيها اكس كتساوي صفر، امتى كيكونوا عندها على الاقل واحد الحل، يعني واحد فما فوق؟ الا كانت اول حاجه ديك اف كونتينيو في المجال ا بي، يعني الشرط الاول خاص ديك الداله اف تكون متصله في المجال ا بي. والشرط الثاني واللي كيتسمى الشرط ديال المبرهنه، هذا هو لا كونديسيون ديال التيوريم، هو انه الصوره ديال العدد ا، شكون هو هذا ا؟ هو العدد اللي في المجال، العدد الاول في المجال، مضروبه في الصوره ديال العدد بي، يعني في الصوره ديال العدد الثاني في المجال. الا حسبت اف دو ا ضربتها في اف دو بي تعطيني واحد النتيجه اللي هي سالبه صغر من صفر. الا تحققوا هاد جوج شروط كنقدر نقول باللي هاد المعادله هذه اف دو اكس تساوي صفر راه فعلا تقبل على الاقل واحد الحل في ذاك المجال ا بي. ما نقدرش نقول بالضبط شحال، الا تحققوا هاد الجوج كنقول غير على الاقل واحد الحل. الوغ نطبقوا هادشي ديريكتومون على ليكزومبل اللي عندي هنايا ديال التمرين 5. قالوا لي فيريفيون كو سي لي زيكواسيون سويفونت ادميت او موان اون سوليسيون في الانترفال اي. نتحققوا من هاد المعادلات الا كانوا كيقبلوا على الاقل واحد الحل، يعني بغينا نشوفوا هاد المعادله هذه واش على الاقل عندها واحد الحل في هاد المجال، واش عندها ولا ما عندهاش. الوغ شنو كنديروا؟ طالما قال لي على الاقل ديريكتومون خصني نفيريفي هاد جوج لي كونديسيون. غير هو انا هنايا في القاعده عطيتكم اف دو اكس، قلت لك اودي راه كاينه شي داله كتساوي صفر، ولكن هنا فين هي الداله؟ ما كايناش الداله، ما يمكنش تقول لي اون اف دو اكس. شكون هي هاد اف دو اكس؟ دونك حنا كنديكلاريوها، حنا كنديروها من عندنا، كنقولوا سوا، يعني نعتبر وكناخذوا شي داله سميها كيف ما بغيتي، مثلا اف دو اكس كتساوي اش كتساوي؟ كتساوي هذه اللي كتسوى صفر، ديما ردها كتسوى صفر. يعني مثلا الا عطاك كتساوي شي عدد، جيب العدد لهنا وخليها كتساوي صفر وديرها كتسوى اف دو اكس، يعني اكس 3 ناقص اكس ناقص 3. ايوا دابا اجيو نفيريفيو لي كونديسيون. ها هي الداله اللي بغينا. شنو الشروط اللي كاينين؟ خاصها تكون متصله في المجال، وخاص الضرب ديال لي زيماج يكون صغر من صفر. نبقاو نقادو الشرط الاول. الوغ باللغه الفرنسيه غادي نكتب اون هاد الداله هادي اكس 3 ناقص اكس ناقص 3. اش من نوع في الدوال هذه؟ هي داله حدوديه، ايت اون فونكسيون، هي داله حدوديه، ايت اون فونكسيون بولينوم. دونك كونتينيو فين؟ الدوال الحدوديه فين كتكون متصله؟ هي داله حدوديه اذا متصله اش فين بلاصه؟ على ار اكزاكتومون. دونك كونتينيو سور ار. ولكن واش حنا عندنا الغرض بار كامل؟ لا، انا عندي الغرض باش غير بالمجال اي. الوغ الا كانت متصله في ار راه ديريكتومون متصله في المجال اي، حيت هذا المجال راه شويه من ار. كنكتب ليه هنا
et en particulier وبالخصوص et en particulier sur l'intervalle اللي بغاو هما اللي هو 0 حتى ل 2. ها هو الشرط الاول حيدناه، تقدر مثلا تسميها 1. الشرط الاول ها هو حيدناه. مزيان، ملي حيدنا الشرط الاول اش كيبقى لنا؟ كيبقى لنا الشرط الثاني. شنو هو الشرط الثاني؟ هو ان الضرب ديال لي زيماج خاص يكون اصغر من 0. نشوفوا كيفاش كيتخدم. اذا باينه باللي غادي خصنا نحسبوا هذوك الصور وندير لهم الضرب ونلقاه فعلا عدد سالب. شوفوا كي كنديروا لها. اون لدينا بالعربيه، انا كنقول شنو كنكتب، لدينا اف ديال العدد الاول. شنو هو العدد الاول؟ ها هو، هذا هو الا، هو 0. اف دو 0 كتساوي شحال؟ سهله، سير الاف عوضها بصفر. 0 ناقص 0 مشات كتبقى ناقص 3. اي و اف ديال العدد الاخر اللي هو 2. حسبوها، 2 أس 3 8. 8 ناقص 2 هي 6 و6 ناقص 3 هي 3. دونك هذا دابا حسبنا الصوره الاولى في الصوره الثانيه. دونك الصوره ديال الاولى مضروبه في الصوره ديال الثانيه كي غتكون؟ سهله، حسبها نتايا. شوف اف دو 0، اف دو 0 هي ناقص 3، و اف ديال 2 8 ناقص 2 هي 6 ناقص من 3 هي 3. اذا الا درت اف 0 في اف 2 يعني درت ناقص 3 في 3. شحال هي ناقص 3 في 3؟ هي ناقص 9. انت ما كاينلاش تقول لي تساوي ناقص 9، غير قول ليه واش كبر من 0 ولا صغر من 0. ناقص 9 كي داير؟ عدد سالب، دونك صغر من 0. ساهله، دير لي قدامها هنا اصغر من 0. هذه الشرط الثاني ساليتيه، دير قدامه 2. اش كنديروا دابا؟ كنقولوا دابخي انطلاقا من 1 و 2. شنا هي 1؟ هي اللي درت قبيله ان الداله متصله في المجال. وشنا هي 2؟ هي ان الضرب ديال الصور صغر من 0. اذا انطلاقا من 1 و 2 وحسب مبرهنات القيم الوسطيه اي سولون، وحسب هاد مبرهنات القيم الوسطيه تيوريم دي فالور انترميديير كنختصروها بالفرنسيه تي في اي. اي سولون تي في اي théorème des valeurs intermédiaires. Alors شنو كنستنتج؟ donc selon TVI l'équation المعادله، l'équation عاود كتبها ليه x أس 3 ناقص x ناقص 3 تساوي 0. admet تقبل au moins على الأقل une solution حلا في المجال اللي بغاو هما، une solution sur l'intervalle 0 2. بالعربيه غادي نقولوا انطلاقا من 1 و 2. 1 هي الاتصال على المجال و 2 هي هذه. وحسب مبرهنات القيم الوسطيه فان المعادله، هذه المعادله هذه تقبل على الاقل حلا في المجال 0 2. نتمنى الفكره تكون واضحه وهذا الشيء يكون مفهوم، ونزيدوا نطبقوه على مثال اخر باش نزيدوا نضبطوا هذا الشيء اكثر. إذا خذوا معايا المثال الثاني اللي عندنا فيه المعادلة أو 2 6 إكس أس 4 زائد 3 إكس أس 2 كتساوي 1. والمجال اللي بغينا نلقاو فيه واش هذه عندها على الأقل واحد الحل هو المجال إي اللي هو من ناقص 1 حتى ل 1. شحال الشروط عندي؟ قال لي لقى لي واش عندها حل واحد على الأقل. شحال من شرط كاينين 2 ديال الشروط. الشرط الأول نلقى باللي هذه الدالة هذه متصلة في هذا المجال. الشرط الثاني نلقى باللي الصورة ديال هذا العدد في الصورة ديال هذا العدد راها أصغر من 0. ولكن قبل كل شيء هنا كنلاحظ باللي عندي هذه ما كتساويش 0. اشنو غندير؟ احسن طريقه هي دي داك واحد الجهه الاخرى باش تبقى لك شي حاجه كتساوي 0. هذيك الحاجه هي الداله اللي غتكون عندك. دونك بسيطه بزاف. هاد واحد هذا صيفطوه لهنا حيت هاد لي بياج كيتحطوا. دونك الا صيفط واحد غيولي ناقص 1 كتساوي 0. غير صيفط واحد الجهه الاخرى. ومن بعد غادي نقول دونك في الاول جاوبت بالفرنسيه، دابا نقدر نجاوب بالعربيه هنا. غادي نقول نضع الداله اف دو اكس كتساوي شنو؟ كتساوي هذه اللي كتساوي 0. ديما كتساوي داك التعبير اللي كيساوي 0، ماشي كيساوي داك التعبير اللي كيساوي شي عدد اخر. 6 إكس أس 4 زائد 3 إكس أس 2 ناقص 1. مزيان. هذه دابا اش درس لي الاتصال ديالها. ها هو الاتصال غندرسوه هنا. لدينا هاد الداله هذه 6 إكس أس 4 زائد 3 إكس أس 2 ناقص 1 داله حدوديه. إذن فهي متصلة على اغ. ديما الدوال الحدودية كيكونوا متصلين في اغ. وبالخصوص اي اون بارتيكوليي، وبالخصوص
على هذاك المجال اللي بغاو هما اللي هو شنو ناقص واحد حتى لواحد. مزيان. اشنو دابا خصني ندير؟ هذه نقدروا نسموها هي واحد، ها هي ساليناها، الاتصال على المجال ساليناه صافي، لقينا بلي فعلا متصله. اشنو كيبقى لي دابا الشرط الاخر؟ الوغ الشرط الاخر اللي هو شنو؟ هو نحسبوا الصور ونضربوهم في بعضياتهم. الوغ لدينا اف ديال العدد الاول اللي هو اف ناقص واحد. الا حسبنا اف ناقص واحد شحال تعطينا؟ تعطينا هنا واحد في 6 هي 6 زائد 3 هي 9 ناقص واحد هي 8. و اف ديال واحد شحال تعطينا؟ حتى هي غتعطينا 6 زائد 3 هي 9 ناقص واحد هي 8. مزيان. اذا الصوره ديال العدد الاول اف ناقص واحد مضروبه في الصوره ديال العدد الثاني اف ديال واحد، واش غتكون اكبر او لا اصغر من صفر؟ بسيطه بزاف. اف ناقص واحد عطاتك 8، اف د واحد عطاتك 8، ضربهم في بعضياتهم 8 في 8 شحال هي 8 في 8 هي 64. 64 واش عدد موجب ولا سالب؟ بطبيعه الحال موجب، يعني هذه راها اكبر من الصفر. اذا واش تحققت لي القاعده؟ القاعده خص تكون فيها صغر من الصفر، ما تحققتش القاعده. الوغ شنو غادي نقول هنايا؟ كندير ثانيا نسميها جوج. اش غنديروا؟ انطلاقا من واحد و اثنان. الوغ هنا شوفوا معايا الله يرضي عليكم، ردوا معايا البال. كاين اللي ديريكتومون الا ما تحققتش ليه الخاصيه كيقول لك انطلاقا من واحد وجوج فان المعادله لا تقبل اي حل. لا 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 لا، راه ما متاكدناش منها. راه الخاصيه شنو كتقول لي؟ كتخليني غير نعرف واش كاين شي حل على الاقل. ما كتقولش لي ودي راه الا لقيتها اكبر من صفر صافي راه ما كاينش الحل. لا، شنو كنقولوا؟ انطلاقا من واحد وجوج فاننا لا نستطيع الاستنتاج. صافي ما كنقدروش نستنتجوا واش فعلا عندها حل ولا ما عندهاش. ما نقدرش نحكم عليها باللي راه ما عندهاش حل. انا غير هنا ما قدرتش نوصل باللي راه عندها حل على الاقل، هذا ما كيعنيش باللي راه ما عندهاش الحل كاع. دونك كنقولوا انطلاقا من واحد وجوج وحسب مبرهنه القيم الوسيطية فلا يمكننا الاستنتاج بأن المعادلة تقبل حلا على الأقل في المجال I. En français غادي نقولوا d'après 1 et 2 et selon le théorème des valeurs intermédiaires TVI on peut pas conclure que l'équation admet au moins une solution. ما نقدرش نقول لك باللي راه فعلا عندها حل على الاقل، وما نقدرش نقول العكس. فهمنا؟ ردوا البال لهذا لو بوين لان كاين اللي كيغلط فيه. الوغ نتمنى الفكره تكون واضحه وندوزو لواحد الفقره اخرى. دونك الباراغراف سويفون اللي عندنا دابا هو تقريبا تتمه ديال داكشي اللي شفنا قبيله. الوغ شفنا كيفاش كنبينوا باللي شي معادله عندها على الاقل واحد الحل، ومني كنقول على الاقل واحد الحل يعني واحد فما فوق، يقدر يكون واحد ولا جوج ولا ثلاثه الى اخره. دابا غادي نشوفوا كيفاش كنبين باللي شي معادله عندها حل وحيد، يعني غير واحد بالضبط، ماشي واحد فما فوق، لا واحد بالضبط، بلا بطبيعه الحال ما نحل معادله غير بالاستعمال ديال مبرهنات القيم الوسيطيه. شوفوا معايا هنا كنقولوا باللي ليكواسيون اف دو اكس كتساوي صفر ادمي اون اونيك سوليسيون، تقبل حلا وحيدا يعني عندها واحد بالضبط في المجال ا بي. امتى؟ الا كان الشرط الاول ديما متحقق يعني اف متصله في المجال ا بي، الا الشرط الثاني ديما متحقق يعني اف دو ا في اف دو بي صغر من الصفر، زائد كيتزاد شرط اخر. يعني شنو؟ جوج شروط الاولين كيعطونا حلا على الاقل. الا بغيت حل وحيد كنزيد شرط اخر. شنو هو هذا الشرط الاخر؟ ان اف خاصها تكون ستريكتومون مونوتون سور ا بي، يعني اف خاصها تكون رتيبه قطعا. شنو زعما رتيبه قطعا؟ شرحنا هذا الشيء في الاتصال على مجال. رتيبه قطعا ستريكتومون مونوتون كتعني غير تزايديه فقط او لا غير تناقصيه فقط في ذاك المجال اللي حنا بغينا. الوغ شوفوا معايا كيفاش غادي نحاولوا نطبقوا هذا الشيء على هذا المثال اللي عندنا هنا، واللي قالوا لنا فيه نبينوا باللي المعادله اكس 3 زائد اكس ناقص 1 هذه المعادله هذه
تقبل حلا وحيدا في المجال، حلا وحيدا سموه اكس 0 هما اللي كينتمي لاغ. بطبيعه الحال راه الحلول غتلقاها كتنتمي لاغ، وقال لك اودي ان داك اكس 0 محصور بين 0 و1، يعني هنا غير داك المجال اللي عطوه لنا بشكل اخر. قال لك اودي اكس 0 دابا راه محصور بين 0 و1، يعني المجال شنو هو؟ هو المجال 0 و1. دونك خلاصه السؤال شنو هي؟ نبينوا باللي هذه المعادله عندها واحد الحل بالضبط في المجال 0 و1. شحال من شرط عندي؟ اون فوا كنشوف حلا على الاقل كنعرف باللي عنده جوج شروط: اتصال على المجال والضرب الصور صغر من 0. اون فوا كنشوف حلا وحيدا يعني واحد بالضبط كنعرف باللي عندي 3 الشروط: هاد جوج الاولى وندرس التغيرات ديال الداله، يعني تلقاها ستريكتومون مونوتون رتيبه قطعا. نبداو بالشرط الاول اللي هو الاتصال. شنو غادي ندير فيه هنا؟ بعدا اول حاجه غادي نديرو كناخذوا الداله. خذ انت بعدا الداله، دونك غادي تقول سوا نعتبر اف دو اكس كتساوي شي داله. انا الداله ها هي كتساوي 0، خذ هذيك اللي كتساوي 0، اكس 3 زائد اكس ناقص 1. مزيان، دابا ارا ندرسوا الاتصال ديالها. لدينا هاد الداله هادي هي داله حدوديه ياك، ديريكتومون نزربوا عليها. هاد الداله هادي كونتينيو متصله. فين كتكون كونتينيو؟ سور ار. وبالخصوص في المجال اش؟ انا هذا السهم هذا غير قصدت به هو بالخصوص، ما ديروش نتوما في الفرض غير باش نختصر الوقت. الوغ هو بالخصوص في المجال اللي بغاو هما اللي هو المجال 0 1. درتو مفتوح حيت قالوا لي قطعا، وهذا الاولى هو الشرط الاول سموه 1. زيد الشرط الثاني شنو هو؟ ان الضرب ديال الصور خاص يكون صغر من 0. نحسبوهم. قلنا لدينا اف ديال 0. اف 0 الا جينا حسبناها شحال تعطينا؟ 0 زائد 0 مشات ناقص 1 كتبقى ناقص 1. اي اف ديال 1 ها هي اف د 1. 1 زائد 1 جوج، وجوج نقص منها 1 راه هي 1. دونك ها هي الصوره ديال 0 وها الصوره ديال 1. سيتادير يعني اف د 0 إلا ضربتها في اف ديال 1 واش غتكون النتيجه كبر من 0 ولا صغر من 0؟ سهله. اف د 0 هي ناقص 1 واف د 1 هي 1. 1 في ناقص 1 هي شحال؟ هي ناقص 1. صغر من 0 ولا كبر من 0؟ بيان سور صغر من 0. دونك اصغر من 0. ها حنا واش تحققات الخاصيه؟ تحققات. الوغ سميها جوج. دابا اش كيبقى لينا؟ دابا نورمالمون الا وقفت هنا شنو نقدر نستنتج؟ نقدر نستنتج باللي هذه المعادله عندها حل على الاقل، ادمي او موان اون سوليسيون. الا بغيت نقول باللي عندها حل وحيد يعني واحد بالضبط، شنو خاصني؟ خاصني الشرط الثالث هو اللي غادي نديرو دابا. اذا الشرط الثالث قلنا خاصنا نشوفوا ان هذه الداله خاصها تكون رتيبه قطعا في المجال اللي بغينا حنايا، يعني ستريكتومون مونوتون، يعني غير تزايديه ولا غير تناقصيه. باش كندرسوا الرتابه ديال اون فونكسيون، باش كندرسوا لا مونوتوني ديالها، كندرسوها بالاعتماد على الاشاره ديال المشتقه ديالها، ديال لا ديريفي ديالها. سيتادير خاصنا نحسبوا المشتقه، نحسبوا لا ديريفي. دونك شوف معايا هنا، لدينا هذا دابا الشرط الثالث، كيف ما بغى يكون اكس من ار، دونك نقدروا نبداو من ار. اف بريم دو اكس هي شنو؟ البريم ديال هاد اف، ها اف ها البريم ديالها. البريم ديال اكس اس 3 هي 3 اكس اس 2. البريم ديال اكس هي 1، والبريم ديال 1 خلاص راه غير عدد مشى في حالته. اوكي لقينا هادي. دابا هادي خصنا ندرسوا الاشاره ديالها، نهضروا على الاشاره ديالها. اش غادي نقولوا؟ كيف ما بغى يكون اكس، دابا نقدروا نهضروا غير على المجال ديالنا اللي هو 0 حتى ل 1. اون جينيرال اكس اس 2 كي كتكون ديما سواء هذا المجال سواء اي مجال اخر. اش كنعرف على اكس اس 2؟ اكس اس 2 ديما كبر من 0 في هذا المجال او لا بار بصفه عامه. دونك الا زدت ليها، الا ضربتها هو الاول في 3 كي غتولي تكافئ كيف ما بغى يكون اكس من المجال 0 حتى ل 1، 3 في اكس اس 2 حتى هي راه ديما غتبقى كبر من 0، حيت ضربت في 3 هنا وضربت في 3 هنا عدد موجب كيبقى كلشي كيف ما هو. يعني كيف ما بغى يكون اكس من 0 حتى ل 1، زيد ليها دابا واحد اللي بقى هنا، دونك 3 اكس اس 2 زائد 1 اكبر من اش؟ زدتي واحد هنا زيد واحد هنا، دونك اكبر من 1. الوغ الخلاصه سيتادير كيف ما بغى يكون اكس من المجال 0 1، شكون هي هذه؟ هذه هي اف بريم دو اكس، ها هي اف بريم دو اكس اكبر من اش؟ اكبر من 1. حنا ما كيهمناش واحد، حنا كنبغيو نعرفوا واش كبر من 0 ولا صغر من 0. الا كانت كبر من 1 راه اوتوماتيكمون كبر من 0. فوالا. دونك اف طالما المشتقه لا ديريفي ديما بوزيتيف، هذا اش كيعني؟ كيعني باللي الداله اف اي ستريكتومون
واش تزايديه ولا تناقصيه؟ المشتقه موجبه كي غتكون الداله غادي تكون تزايديه، يعني كنقولوا ان اف تزايديه قطعا حيت اكبر قطعا من صفر. اي ستريكتومون كرواسونت sur l'intervalle اللي بغينا حنا، دونك sur l'intervalle 0 1. ها حنا لقيناها باللي فعلا ستريكتومون كرواسونت راتبه قطعا، سميها 3. دابا شوفوا معايا الخلاصه. واحد لقينا باللي الداله متصله على المجال اللي بغينا. جوج لقينا باللي الضرب ديال الصور اصغر من صفر. وثلاثه لقينا باللي الداله راها راتبه قطعا وبالضبط تزايديه قطعا في ذاك المجال اللي بغينا. اذا شنو كندير؟ كنقول لهم دابخي انطلاقا من دابخي 1 et 2 et 3 انطلاقا من 1 2 و3 et selon وحسب TVI مبرهنة القيم الوسيطية، فإن المعادلة et selon TVI l'équation المعادلة نعاود نكتبها x أس 3 ناقص أو بلان زائد x ناقص 1 تساوي 0 تقبل حلا وحيدا في المجال اللي بغاو. admet une unique solution sur l'intervalle 0 1. وهكا كنبينوا باللي راه المعادله عندها حل وحيد من مراعاه ديال 3 ديال الشروط. خاصها تكون متصله في المجال، خاص الضرب الصور يكون صغر من صفر، وخاص الداله تكون راتبه قطعا، يعني غير كرواسونت ولا غير ديكرواسونت، ما يكونوش بجوج في نفس الانترفال. بطبيعه الحال هاد الشروط هادو الا خص غير واحد فيهم راه صافي ما كنقدرش نستنتج مازال. نفس الحاجه الا قال لي غير او موان، يعني حل على الاقل فيها جوج شروط، الا خص غير واحد فيهم راه ما نقدر نستنتج والو مازال. بهكا غادي نكون وصلت للنهايه ديال هاد الحصه هادي. نتمنى تكونوا استفدتوا وعرفتوا شويه كيفاش كنتعاملوا مع مبرهنه القيم الوسيطيه والحالات اللي فيها حاله ديال معادله تقبل حل على الاقل عندها غير جوج شروط، ومعادله تقبل حل وحيد عندها 3 ديال الشروط. نشوفكم ان شاء الله في فيديو ماجيا، وكيف ما العاده اللي عنده شي سؤال ولا شي استفسار يقدر يحطه في الجروب وان شاء الله غادي نناقشوه. السلام عليكم.